غادي نبدا معكم القصه ديال اليوم بالقوله ديال ويليام شكسبير اللي كيقول معاوده الكفاح بعد الفشل يشير الى معدن الرجال. ومن خلال هذه القوله كتجي لبالي قصه تلميذ مغربي اللي ب11 في الباك ولا مهندس. القصه اللي العنوان ديالها الكفاح بعد الفشل. يلا بدينا. نهار 3/7/1992 هذا النهار اللي فتح فيه انس عينيه في الدنيا. هذا النهار هو اللي شم فيه الهواء ديال المغرب، وما ادراك ما هو هواء المغرب. المهم تزاد في عائله متواضعه بزاف في قريه صغيره من قرى المغرب. انس بدا كيكبر وكيتعرف على اصدقاء من القريه فاش ساكن. هنا وصلت وقت القرايه، وصل العمر اللي غادي ياخذ فيه انس لاول مره ستيلو ويشوف المدرسه والاستاذ، عفوا كنقصد المحبره، ويشوف الجامع والفقيه. بدا انس كيتعلم الحروف باش يقرا القران في المسجد. انس تبارك الله عليه عقلو خفيف دغيا كيتعلم، ودازت عامين وهكا قرر والديه انهم يسجلوه في المدرسه. وهنا غادي تكون البدايه ديال انس. مازال كيعقل انس انه واحد النهار سولهم الاستاذ اشنو باغي تكونوا منين تكبروا. انس جاوبوا بالفقيه، وصحابو شي جاوبوا استاذ، شي طبيب، شي مهندس، والواعر فيهم قال لهم رئيس جامعه. اذا هكا غادي تبدا المدرسه. كتعجب انس، ديما كيحضر رغم المسافه اللي بينه وبين المدرسه اللي هي 6 كيلومتر. وبقى انس بهذه الوتيره تنجح في السادس بنقطه مزيانه اللي فرحات والديه وعائلته. انس دوز العطله في الباديه كيسرح البهايم، كيمشي مع صحابو اللواد باش يعوموا. المهم خالقين السعاده بالزيرو درهم. وهنا كتسالي العطله. انس خصو يخلي والديه ويمشي يسكن في الداخليه ديال المؤسسه الاعداديه فاش غادي يقرا. جاتو في الاول صعيبه، حيت باش تخلي الوالدين ديالك وتمشي تقرا في بلاصه بعيده 30 كيلومتر على داركم راه بصح نيت صعيبه. ولكن رغم ذلك انس جمع الوقفه وزير راسو باش يقرا رغم انه عانى من بزاف د المشاكل في الداخليه. راكم عارفين المدابزه والسرقه وزيد وزيد. ودوز المرحله الاعدادي كامله هكا، وفي العطل وفي الويكاند كيمشي يشوف مالين الدار، وسال المرحله الاعداديه بنجاح. انس شاف بلي الثانوي التاهيلي غادي يخصو فيه مصاريف ماشي بحال الاعدادي، بحكم غادي يخصو الترونسبور والماكله ديالو. هنا قرر انه يخدم. انس غادي يخدم باش يوفر شويه د الفلوس، وهكا دازت العطله ديالو شي مدوزها في التسافير والبحر والنشاط وانس في الخدمه وتماره. ولكن هادشي كامل ما خلاش انس يفشل، بالعكس عاد كيتزاد فيه الحماس. خونا بدا قرايته في الليسي السانكيام السيزيام الجهوي ضرب فيه 16. واخيرا حبيب الملايين البكالوريا بوعو ديال التلامذ. نسيت، خونا انس داير علوم فيزيائيه. بدا انس قرايته في الباك عادي اللي جاب بسم الله الامتحانات القسم النقط مزيانين. وكيف ما قلنا في كل ويكاند وكل عطله كيمشي يشوف مالين الدار وعائلته. هنا واحد العطله ماشي بحال كاع العطال، وقعت فيها واحد الحاجه اللي غادي تخلي انس يتصدم، واحد الصدمه كبيره بزاف. الصدمه اللي خلات الدنيا تدور ليه في عينيه، الصدمه اللي خلاته يفكر في اسوأ الحوايج. مات بات انس الله يرحمه ويوسع عليه. من بعد واحد المده انس رجع للقسم، ولكن انس قبل ماشي هو انس ديال دابا. رجعوا النقاط المخيره عنده هي 6. رجع كيتغيب ومسوقش. نهضر لكم شويه على مامات انس. نهار سالت حق الله دوزات شهر مازال وكتشوف باللي ولادها ما لقاو ما ياكلوا مساكن بما فيهم انس. هنا قررت تمشي تخدم في الديور وتصبان وتجفف الله يسمح لينا من الوالدين. انس كيشوف الحاله ديال العائله ديالو كيضرو خاطرو وفاق من الصدمه ورجع للحاله ديالو الطبيعيه. ولكن فات الفوت وهنا وصلوا الامتحانات البكالوريا. مهم خونا انس مراجع شي بركه هي اللي خلاته يجيب في الباك 11. انس اللي كان قادر يجيب في الباك 17 و18. انس اللي كان قادر انه يدخل احسن مدارس في المغرب. هذا كان الطموح ديالو، ولكن قدر الله ما شاء فعل. في العطله كان ديما انس كيخدم باش يعاون الوالده ديالو على مصروف الدار. ودابا وصلت وقت القرايه، وبحكم انه اختار لافاك دونك خاصو يكري وخاصو يدبر على الماكله ديالو بزاف وبزاف ديال المعيقات. وهذا الشيء ما اثرش فيه، بالعكس كيخلي لكل حاجه وقتها وكينظم وقته مزيان. وهذا الشيء كان باش قرايته ما تضيعش. انس في البدايه كان متعجب للطريقه ديال التدريس في لافاك، ولكن مع المده ولف وبدا كيفهم وبدا كيستوعب بزاف ديال الحوايج. وصلت وقت الامتحانات ديال الدوره الاولى من السنه الاولى في لافاك اللي هي اس ان سيمستر ان. دوزهم وتقريبا جاب في المعدل العام 14. هاد 14 خلات انس يرجع ليه الطموح، خلاته يفكر في المستقبل، خلاته يسول راسو واش لافاك عندها افاق. وخلال البحث ديالو توصل لواحد المعلومه خطيره، انه من بعد عامين ديال لافاك كيكون عندك الحق دوز كونكور ديال الولوج للمدارس المهندسين، ولكن بشرط تكون جبتي 12 الفوق في 3 ديال الدورات من ديك عامين. هنا انس جمع الوقفه وتقاتل وكافح وقدر انه يحقق داك الشرط، واخا بزاف د المشاكل الماديه اللي احيانا انس كيبقى نهار كامل وبالجوع، يقدر نهار كامل وتلقاه كلا غير الخبز والزيت في الصباح صافي، او دي الحياه الجامعيه قاصحه.
المهم خونا تفعل كاع لي كونكور استطاع يمشي لشي وحدين حيت كل واحد المدينه فاش كاين وانس يلا وفر شي بركه من فلوس المنحه خلاتو ما يمشيش ليهم كاملين. وهنا انس غادي يفرح بواحد الفرحه كبيره بزاف حيت اخيرا واحد المدرسه من دوك المدارس قبلاتو في مسلك الهندسه الكهربائيه جيني الكتريك. رغم هذيك التماره كامله والعذاب والقهر اللي داز منها ربي يسر ليه الامور ديالو، كون مع الله ولا تبالي. انس كان عنده النقص حيت المسلك اللي تقبل فيه خاصو لي باز ديالو. انس قال ماشي مشكل، ورق الزبده والستيلو بيك ورا ليا الخدمه، وبدا كيراجع تطلع النيفو ديالو. المهم في الاخر كمل قرايته وخدا دبلوم مهندس دوله في الهندسه الكهربائيه. هنا واحد الحاجه اللي مؤثره بزاف هي الفرحه ديال مامات انس الله يخليها ليه من بعد ما نجح. كون كنتي انت بلاصه انس اشنو كنتي غادي دير؟ ومن هذه القصه ديال انس غادي نستافدوا بزاف وبزاف العبار اللي هما عمرك تلصق الفشل ديالك في الحاله الاجتماعيه ديالك. النجاح انت اللي خاصك تقلب عليه ماشي هو اللي غادي يلقاك. الا تقاتلتي واجتهدتي فربي ما غاديش يخيبك. الخدمه ديال اليوم وغدا هي اللي غادي تراسي لك المستقبل ديالك. الفشل ما خاصوش يكون سبب لفشل اخر، بالعكس خاصو يكون سبب للنجاح ديالك، حيت تكون ماشي الفشل ما غاديش نشوفوا علماء بحال توماس اديسون. الحياه عمرها غادي تكون ليك كيف بغيتيها، ولكن الحياه بحال واحد العجينه في يدك اللي انت غادي دير فيها اللي بغيتي. واش عمرك سولتي راسك علاش فلان وفلان ناجحين في حياتهم؟ علاش فلان طبيب وفلان بروغرامور والاخر كيدير الماركتينغ وفلان عنده دي زافير؟ الجواب راك عارفه ولكن كدير بحال ما عارفوش. الجواب هو هاد الناس كاملين موراهم سنين ديال الخدمه والتماره، تقاتلوا باش وصلوا لديك المرتبه، سهروا بالليل واجتهدوا وقراو وكونوا ذاتهم باش يكونوا كيف كتشوفهم دابا. النجاح ماشي كلمه كتقال، النجاح هو عمل واجتهاد في الماضي اللي كتبان الاثار ديالو في المستقبل. وبهاد القولة غادي نسالي هاد القصة هادي: التفاؤل وقت الفشل ذكاء، الثقة في النفس وقت اليأس قوة. وما تنساش تقولي في لي كومونتير واش عجبكم هاد النوع ديال القصص ديال النجاح. يلا يستودعكم الله.